Founa.com, c'est le premier supermarché في تونس. عندنا اليوم بفضل شراكة مع MG اكثر من 15000 produits على ال site نتاعنا، فوق ال 10000 جايين من MG، donc باسوام MG، وكما يعرفوا التوانسة الكل donc معناتها اسوام مرفقه ورخيصه et cetera. الميزة نتاعها معناتها فوق supermarché اللي هو فما زاد عندها une place de marché. la place de marché نلموا فيها des partenaires اللي هما يشاطرونا معناتها notre système de valeurs وعندهم des produits خاصين وخارقين للعاده. احنا نلموا les partenaires هذوما ونحطوهم في وسط ال place de marché et on expose leurs produits à notre clientèle. donc typiquement ال client يدخل لل plateforme Founa.com، يقضي قضيته، يحط في ال panier ويختار وقتاش يحب يتليفرا، يختار النهار ويختار الساعة. la livraison أسوامها من 2500 ل 4500، voire même بلاش بالنسبة لل clients أوفياء اللي هما membres du club فونا. طرق الاستخلاص اللي هما les moyens de paiement الكبار كلهم موجودين. ينجم ال client يخلص en ligne بال carte نتاعو، والا ينجم يخلص à la livraison بال TPE ولا بالشيك والا en espèces. بالنسبة لنا احنا اهم حاجة هي ال client وشنو اللي يحب ال client. مع فونا ال client عمره ما يخرج خاسر، احنا نخسروا وال client ما يخسرش. ال service à la clientèle نتاعنا متميز. d'ailleurs مش كلام بركه، معناتها السنة ربحنا le prix élu service client de l'année 2020، ونهني les équipes نتاع فونا على الخدمة الكبيرة اللي قاعدين يخدموا فيها. l'équipe تاع فونا الموسعه، على خاطر فما زاد l'équipe اللي تصنع في التكنولوجيا واللي معانا اليد في اليد وقاعدين نقدموا مع بعض. ماذا بيا ما عادش نقولوا équipe فونا و équipe MG، خاطر ولينا équipe واحدة ملحومه وتخدم مع بعضها بالقدا. وكان معناتها ما فماش اللحمة هذيا راهو حتى شيء من هذا الكل ما صار. L'innovation في l'ADN نتاع فونا بطبيعتها، معناتها على خاطرها site وشركه معناتها على ال digital et cetera، donc بطبيعتها عندها معناتها في l'ADN نتاعها l'innovation. اما زاده في وسط l'équipe نتاع MG لقينا اللي l'innovation زاده حاجة اللي هما يعيشوا بها كل يوم، واللي هما ماذا بيهم معناتها يراوها متبلوره و matérialisée في des services. Drive dans la continuité du service à la clientèle. جينا لقينا اللي ساعات ال client يبدا ما يحبش يتحصر في الدار، حتى لو كان احنا معناتها عاطينه ساعة بركة يختارها اللي هو نحصروه فيها في الدار باش نجيو نليفريو. ساعات يبدا يحب يهز قضيته وقت اللي مثلا مروح من الخدمه، والا يحب يعمل خرجه quand même اما من غير ما يهبط لل supermarché ويقضي. هذاك علاش عملنا Drive في MG Maxi المرسى اليوم، plus tard معناتها باش نعموها l'expérience هذيا على d'autres supermarchés MG. L'expérience هي بيدها، ال client يدخل ال plateforme نتاع فونا، يقضي قضيته، يحطها في ال panier. وقت اللي يجي باش يخرج، باش يعمل ال check-out نقولوا احنا، معناتها باش يكمل ال processus نتاع الشريان نتاعو، في بقعة يختار النهار والساعة اللي احنا نهزوها بالكاميونة ونجيوها للدار نليفريوه. تعدى وقت اللي يحب هو لل Drive هذايا، يقاري donc كرهبته في ال Drive، ويجي ال livreur نتاعنا ويحط له القضية نتاعو في وسط coffre نتاع كرهبته ويخلص sur place كان يحب. شنو l'avantage نتاع ال Drive هذا؟ فماش les frais de livraison، بلاش ال Drive، معناتها يربح ال client 3000 4000 اللي هما معناتها les frais de livraison. donc خش عليه يدخل ال magasin، معناتها ما تبدلش السوم، وكي يجي يهزهم Drive بطبيعة الحال ما يخلص حتى شيء، خاطر la livraison في وسط Drive elle est gratuite. حاجة اخرى اللي مهمة باش نقولها اللي هي الاسوام نتاع MG، mais زاد les promotions نتاع MG. Les catalogues يخرجوا مرتين في الشهر بالنسبة ل MG، كلهم avec des promotions، كلهم موجودين زاد على ال site نتاع فونا، وال client نتاع فونا il en bénéficie systématiquement. Et puis معناتها في الاخر بالنسبة حتى للعباد اللي مستانسه بفونا كل شيء، le Drive في وسطه ال personnel نتاع فونا اللي مستانسين بهم، معناتها livreur اتنا ولادنا اللي هما تعرفوا leur gentillesse، le sourire، النظافة نتاعهم، ماذا بيهم يعاونوا ال client. هذيك معناتها الخاصية الكبيرة نتاع اللي تعرفت بها فونا. ان شاء الله ان شاء الله ديما نكملوا هكايا.